السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم بوصفة جديدة من وصفات مطبخ أم يارا. النهاردة وصفتنا يا جماعة جميلة جدا. معانا الطعمية البيتي، ازاي احنا عملناها حلوة ومقرمشة زي ما انتوا شايفينها كده، ولونها كمان مظبوطة جدا. معانا برضو الطعمية دي مشربتش زيت وطعمها جميل جدا، وبمقادير سهلة وبسيطة موجودة في البيت لو أول مرة تشوفيني. انا مطبخ ام يارا، ياريت تعمليلي لايك وشير واشتراك في القناة، ويلا بينا على الوصفة. معانا نص كيلو من الفول المدشوش زي ما انت شايفة، تجيبيه من عند العطار وتغسليه كويس مرة او مرتين، تغطيها بالمية وبعد كده تسيبيها من بالليل لغاية الصبح، او تسيبيها من بالليل لغاية تاني يوم، مثلا تعمليها على العصر ولا حاجة، تكون زي ما انت شايفاها كده بتتكسر معاكي بسهولة. بعدين هنجيب الخضرة بتاعتها، ربطة من الكزبرة وربطة من البقدونس وكمان ربطة من الشمر وكمان بصلة متوسطة مش كبيرة وكرات برضو ربطة، وفصين من التوم، ما تكتريش من التوم عشان خاطر ما تبوظش معاكي الوصفة، وكمان معلقة كبيرة من الكمون المطحون ومعلقة صغيرة من الملح. في البداية احنا هنجيب الفول المدشوش زي ما انتوا شايفينه كده هو، هنطحنه 3 مرات في الكبة، او هنضربه في الكبة 3 مرات زي ما انتوا شايفينه كده. وكمان هتاخدوا اللي على الجناب دي وهتنزلوها وتضربوها تاني في الكبة زي ما انتوا شايفين قدامكم بالطريقة دي. وبعدين هتعملوه كله بقى في الكبة، يعني هتعملوا كل الفول، كمية الفول كلها هتعملوها في الكبة، مش هتنعموها على الاخر ولا حاجة، لا انتوا بس هتضربوها عشان احنا قلنا هنضربها 3 مرات زي ما انتوا شايفين كده. هنخلص باقي الكمية كلها اللي معانا وهنضربها كويس في الكبة. ما تنسوش يا جماعة الصلاة على النبي في التعليقات يا ريت يعني، وفي نهاية الوصفة ان شاء الله تقولولي اذا كانت الوصفة عجبتكم ولا لا، ويا ريت تجربوها وهي فعلا ناجحة جدا وهتعمل طعمية ناجحة، وان شاء الله هيبان في التعليقات كلامكم الحلو طبعا زي ما انتوا شايفين. انا حبيت ان انا احطها في حاجة اكبر عشان نحط باقي المقادير معانا، فطبعا جبت حاجة كبيرة بالمقص بقى او بالسكينة زي ما انتي بتحبي. بالمقص رحت قصيت كل من الكرات ربطة كبيرة من الكرات، مش صغيرة، ربطة كبيرة. ومتحطيش بصل اخضر، بلاش البصل الاخضر خالص عشان بيسود الطعمية، بلاش تحطي بصل اخضر، تحطي كرات مكانها. وكمان تحطي الكزبرة الخضراء، ربطة كبيرة من الكزبرة الخضراء تقطعيها زي ما انت شايفة كده، وتقطعيها احسن بالمقص مش بالسكينة. وكمان هتحطي البقدونس الاخضر، ولازم كله يبقى فريش يا جماعة عشان خاطر ايه تطلع الوصفة كويسة. وتقطعيه بقى على صغير على كبير، هي مش هتفرق معانا لان احنا كده كده هنضربها تاني في الكبة. وهنحط في صوص التوم يعني فص او فصين كده، مش كتير، ما تحطيش اكتر من كده، هو بس عشان عندي التوم صغير فعشان كده حطيت 3 فصوص بس. هو لو عندك انتي توم كبير ياريت فص واحد بس من التوم الكبير ده. وقطعنا البصل زي ما انتي شايفة بالطريقة دي، والبصلة ياريت تكون متوسطة مش كبيرة. هنقلب المكونات دي كلها مع بعضيها زي ما انتي شايفة كده، وبعد كده هتحطيها تاني في الكبة وتضربيها تاني لغاية ما تخلصي كل المقادير بتاعتنا او كل الخلطة بتاعتنا بتاعت الطعمية. هتضربيها بقى المرة دي، هتضربيها جامد شوية بالطريقة اللي انتي شايفاها دي، وهتحطي عليها يعني 3 معالق بالظبط مية، ما تكتريش من المية لان الطعمية لو كترتي فيها المية انتي بتحمريها في الزيت هتلاقيها بتفلت معاكي،
فطبعا ان انت ما تكتريش الميه، بس احنا بنحط لها ميه عشان تتضرب كويس خالص معانا في الكبه. بس ما تزوديش، هي 3 معالق بس من الميه. هتفرميها كده زي ما انت شايفاها. هنحط شويه شويه في الكبه وهتفرميها بالطريقه دي. طبعا انت شايفه ان الخضر بتاعها كده حلو خالص. كمان لما تفرميها المره الثالثه هتحسيها انعم، وكمان اللون بتاعها بان كده، لون الطعميه اللي احنا بنحبه. هتضربوها تاني في الكبه زي ما انت شايفه قدامك. هتخلص الكميه كلها معانا، هتخلصيها الكميه كلها زي ما انت شايفه كده، وهتضربيها كويس. شايفة هتحسيها ان هي ايه، يعني المكونات كلها دخلت في بعضيها. ده احنا بعد ما خلصت الكمية كلها. ودي الضربة التانية في الكبة. يعني انا ضربتها مرتين، مرة لوحديها، مرة ضربت الفول لوحده، والتاني مرة ضربت الفول مع الخضرة كلها، مع البصل مع الثوم والكرات كله مع بعضيها. دي بقى تالت مرة احنا هنضرب فيها في الكبة لما نحط لها البهارات. يعني تحطي كده اللي هي الكمون مع الملح اللي انا قلت لك عليه، وما تزوديش في الملح، لانك انتي لما تيجي تحمريها هتحطي بقى ملح ايه على حسب مثلا ذوقك قد ايه في الملح، بتحبي تحطي قد ايه. المية يا جماعة مش هتكتريها عشان خاطر ما تفكش معاكي. هي المية يا دوبك معلقة معلقة مع كل ضربة. ما تكتريش خالص معاكي في المية عشان ما تفكش معاكي انتي بتحمريها. هنخلص كل الكمية بتاعتنا، ودي المرة التالتة اللي اعمل فيها طعمية اضربها في الكبة زي ما انتوا شايفين كده. هتشوفي بقى الطعمية هتطلع معاكي ناجحة جدا. وكمان التحمير بتاعها حلو ولونها جميل جدا. اهم حاجة ما تنسوش تعملوا لي لايك وشير، والاشتراك كمان في القناة لو لسه ما اشتركتيش في قناتي. واللايك عشان اللايك بيفرحني جدا، وكمان بيعلي من القناة بتاعتي. زي ما انت شايفة لازم تاخدي من على الجناب عشان خاطر الطعمية معاكي تطلع مظبوطة بالطريقة اللي انت شايفاها دي. كده انا ضربت كل كمية الطعمية كلها. ضربتها 3 مرات زي ما قلت لكم. اعملي الطريقة دي هتطلع ناجحة معاكي ومقرمشة، وكمان مش هتشرب زيت. وانا ما حبيتش ان انا اسرع بزيادة اكتر من كده، بس حبيت ان انا اوريكم ازاي انا عملته قدامكم خطوة بخطوة. هتجيبي بقى العجانة وهتجيبي الشكل اللي انت شايفاه دي في العجانة. هتحطي كل كمية الطعمية في العجان، وهتعمليها عادي على سرعة عالية، مفيش مشكلة. اهم حاجة ان انت هتقعدي تضربيها كده في العجانة لغاية ما لونها تحسي ان هو بيفتح معاكي، يعني بيجيب شوية اللون الابيض عن كده، اللي هو الخضار الابيض شوية. اول ما تلاقيها فتح معاكي بالشكل ده، طبعا انت هتجيبي كل العجينات عشان كله يبقى ايه زي بعضيه، وهتضربيه تاني. مش كتير، كلها بالظبط بتاع 5 دقايق كده، ما تزوديش لغاية بس بتحسي ان اللون معاكي يفتح شوية. انا وصلت للون اللي انا عايزاه. انا عايزه اقول لكم بقى ان في الحته دي انا صورت ازاي انا فرستها، يعني حطيتها في الكياس، بس للاسف هي ما صورتش معايا. كانت المساحه بتاعه التليفون خلصت، فانا طبعا عدت الكلام ده كله. بس طبعا جيت في اخر خالص قلت اسيبها كده عشان خاطر احمر لكم حبات الطعميه دي، واوريكم ازاي يعني نجحت معايا بالشكل ده. انتي هتفرديها بنفس الطريقة دي. هتجيبي اكياس الكيلو، وهتحطي فيها كبشتين من الخلطة بتاعت الطعمية، وهتعمل لكم الحجم ده. الحباية بقى اللي فاضلين دول هما اللي انا هحمرهم لك. بس انتي هتعمليها ازاي بقى؟ مش هتحطي خالص بيكربونات الصودا، لا، هتحطي بيكنج باودر
عشان بيكربونات الصودا بتزود الطعمية، مش بتخليها حلوة، بتخليها لونها اسود. وكمان هتحطي معاها رشة ملح قد ربع معلقة ملح كده صغيرة، بس على حسب الكمية، يعني كل كيس من ده هتاخدي نفس الكلام. وكمان معاكي الكزبرة الناشفة وهتحطيها مع بعضيها. لو عايزة في الضربة التانية انك تحطي مثلا كمون وملح وكزبرة ناشفة، ده يكون احسن. فممكن تحطيها دلوقتي وممكن تحطيها لما تيجي تحمريها برضو. هنحط طبعا طوة وهنحط زيت غويط، يعني هنحط الزيت في مكان غويط وكده. وانا استعملت الكيس الاول، كنت لابسه الكيس في يدي بس حسيت ان هو مش نفعني، مش عامل، فطبعا استغنيت عنه وبقيت اقطع الطعميه بيدي زي ما انت شايفين كده. وطبعا لو بصيتوا كويس في الزيت هتلاقوا ان مفيش طعميه خالص طلعت على الجناب، يعني ما طلعتش طعميه، عشان خاطر انا طبعا مش حاطه لها ميه كتير ولا اي حاجه، وعاملاها بطريقه صح. وكمان اول ما بتنزل في الزيت بتحسي ان الطعميه معاكي بتنفش زي ما انتي شايفاها كده، طرية من جوه. وكمان هتشوفيها لما تيجي تطلع مش شاربة زيت ولا اي حاجة، وطعمها صراحة جميل جدا، احلى جدا من تجيبيه من بره. مضمونة تعمليها في بيتك، مضمونة وبطريقة حلوة وسهلة، ومكونات كمان بسيطة وارخص كتير من الطعمية بتاعت بره. انا حمرتها لغاية ما وصلت للون المناسب، وبعد كده شلت الطعمية من على النار زي ما انت شايفة كده. والطعمية بتاعتنا طلعت جميلة جدا اهي زي ما انت شايفة. هتجيبي طبق تقديم وهتحطي عليها بقدونس وهتحطي عليها الطعمية. انا عايزة اوريكي بقى لما تيجي تفتحيها كده هتلاقيها طرية خالص معاكي ومش شاربة زيت خالص وناجحة، وكمان طعمها خرافة جميل جدا. اهم حاجة يا رب يعجبكم الفيديو، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا اشتراك في القناة ولايك وشير، وتوصلوا الفيديو لأكبر عدد ممكن. وبالهنا والشفا مع مطبخ أم يارا.